2500 باش خديتو هذا العام. ولكن ما ندخلش عندهم هكا بال botte ديالي كاع مغيس. كنرتاح في هذا اكثر من هذا. غادي قاصد واحد الحاجة كتسوى 2400 والزياده. اجي تشوف الثمن بالضبط شحال غادي نخلص. واللي محتاجو هذا ديال 2000 جيجا، تقريبا شي 2 مليون ونص مغربيه، وغادي نزيد عليها accessoires وال chargeur. هذا اللي غناخذ راه تقريبا كيجيب الثمن ديال جوج 17 Pro Max الا غير ديال 256. كاين فرق كبير ما بيننا وبين ميريكان، 413 اورو ديال TVA، ضريبة القيمة المضافة لهذا l'article تاجوستا على 20%، 20%. اللون مزيان، ما تنضرش ليا التليفون. 2500 اورو تقريبا اللي مخلص. عطاوني فيها غير هاد la coque souple في هاد الساعه. التليفون راه ما غادي نجي نديه من عندهم حتى ابتداء من نوفمبر. اللي قبل منه ب 2000 وهذا ب 2500، وديال العام الجاي راه غادي نخلصوا يمكن 3000. اقرب تاريخ باش ناخذ لقيتو عند هادو، ولكن اجي نشوفو عند ابل اللي القريبة لينا راه كاينه في ستراسبورغ. على سبيل المثال بغيت نكوموندي وصلني حتى للدار. اجي انت 17 Pro Max 256 ديال 1479، حنا بغينا جوج ديال التيرا. انت 512 ديال 1729، ها هو جوج تيرا. غادي نشوفو دابا بالنسبة l'adresse de livraison، pas de reprise، حقاش راه كيديروا حتى.